هي من مواليد سنة 1963 بمدينة مراكش. كانت تعيش في حي الدوديات. تلقت أبجدية المسرح هناك على يد المرحوم الفنان محمد بلقاس لتكون البداية ويكون المنطلق وتسبح في غمار المسرح والفن والتمثيل عبر ربوع المملكة المغربية. لها عدة مشاركات مسرحية وتلفزيونية وسينمائية. تعتبر من خيرة الفنانات المغربيات. أبت إلا أن تشاركنا الفرحة وأن تكون بيننا في هذه الأمسية. باسمكم جميعا نستقبل الفنانة زهيرة صديق. ما عندي
تغنينا بالحسان ورقصنا رقصة القدرة ويا سلام على نغمة ورقصنا رقصة القدرة ويا سلام على نغمة كلمة وحدة نقولوها مالك عزيز علينا كلمة وحدة نقولوها مالك عزيز علينا مش نفس مضوي علينا ربي يخليه لينا ومالكنا عزيز علينا حبه يا ربي خليه لينا مالكنا عزيز علينا حبه يا ربي خليه لينا نجمع في السماء مضوي علينا ومالكنا عزيز علينا. تذكير أن هاد الأغنية كانت فيها أنا شحال هادي ولكن اليوم جات خصيصا باش نقولها واول مره يسمع الجمهور ديال الحي المحمد. شكرا شكرا لله فهيرة وتفكني معها.